إذا نظرنا إلى النظام الشمسي نجد الملايين من النيازك والمذنبات الصغيرة حول الكواكب، وهي كناية عن قطع صغيرة تركت بعد تكوين النظام الشمسي منذ 4 مليارات سنة ونصف. وقد ساهمت هذه الأجسام الصغيرة بتأمين المواد الأولية إلى كوكب الأرض في الماضي البعيد لضمان نشأة ونمو كوكبنا، وهي ما تزال تحافظ على أهميتها من حيث توفير مواد أولية بوفرة كالمعادن والمياه والأكسجين الضروريين لإنشاء واستمرار الحياة خارج الأرض. أنا توم جونز، متخصص في علم الكواكب و4 مرات رائد فضاء في بعثات المكوك العلمية. سأكون دليلكم لنكتشف معا النيازك الصغيرة والمذنبات ودورها في ماضينا وتأثيرها على مستقبلنا في الفضاء وهنا على الأرض. في كل يوم تشتعل ملايين النيازك الصغيرة في الغلاف الجوي للأرض، ومنها ما هو صغير كحبة الرمل فتشبه الشهاب عندما تخطط السماء، ومن بين مئات الأطنان من الصخور الفضائية والحصي التي تجذبها الأرض يومياً، حفنة صغيرة فقط هي من تتحمل اللهيب الحاد في السقوط، فيبقى منها نواة أو أثر. منذ أكثر من حوالي 10,000 سنة أطلق العصر الجليدي الأخير العنان لبرد قارس على سواحل أمريكا الشمالية، ووصلت الكائنات البشرية الأولى حديثاً بعد أن عبرت جسراً يغطيه الجليد. ومن الممكن أن يكون الأمريكيون الأوائل شاهدوا لهبوط حجر نيزكي مذهل. وبعد انتهاء الألعاب النارية هبطت مئات الأحجار النيزكية على الأرض، وكان الأمريكيون الأوائل يجمعون هذه الصخور الغريبة من السماء ويستخدمونها كمصدر للحديد. أما اليوم يعود الباحثون عن الأحجار النيزكية إلى حقول القمح في جنوب غرب كانساس للبحث عن أحجار نيزكية أضخم، والتي طمرت على انخفاض 1 متر على الأقل تحت الأرض. في تشرين الأول 2006 نجح فريق البحوث في الكشف بالحفر عن أحد تلك الأحجار المطمورة، وهي صخرة لم تتم رؤيتها أو لمسها منذ 10,000 سنة. بغية إيجاد حجر نيزكي تحت الأرض، استخدم الفريق راداراً يمسح أعماق الأرض ويستطيع الكشف عن أي شيء موجود هناك. خلال عدة أيام استعمل الفريق الرادار على نماذج للشبكات تمت الإشارة إليها فوق الأرض، فوق أمكنة محددة، حيث تم اكتشاف بصمة مغناطيسية لقطعة معدنية مطمورة وتحديد عمقها، ومن ثم قاموا بصورة ثلاثية الأبعاد للشيء المطمور. وقد سمحت صورة الرادار بأن يميز العلماء بين النيازك المطمورة والأجسام الأخرى. وأخيراً بدأ الحفر حول الحجر النيزكي المحتمل الذي كشفه الرادار داخل الأرض. تظهر طبقات الأرض في الحفرة أن هذا الهبوط حصل في العصر الحديث القريب جداً، ويحدد زمن الارتطام المحتمل بمدة 10,000 سنة. بعد المقارنة بين صورة الرادار والحجر النيزكي الصحيح، تظهر دقة الرادار في الكشف عن حجر مطمور، وتعكس تركيبة الحجر النيزكي أصله، وهو تكون داخل كويكب تجزأ منذ ملايين السنين.
يتكون هذا الحجر النيزكي من مزيج من البلازيت النادر الذي يحتوي على بلورات الزبرجد الزيتوني في مصفوفة النيكل والحديد. تنتج هذه الصخرة عن الحدود بين قلب وغلاف كوكب سيار كبير الذي تمت تجزئته منذ وقت طويل في صدام عنيف. تقدم أحجار نيزكية كهذه معلومات قيمة حول تركيب وتاريخ الكواكب الصغيرة في نظامنا الشمسي. ذهلت وسائل الإعلام الإخبارية بفكرة تصوير حجر نيزكي مطمور قبل عملية الحفر مع التشكيل الدراماتيكي للحجر النيزكي من بقايا صدام كويكب، وإمكانية استخدام هذه الطريقة في المستقبل للكشف عما يكمن تحت سطح المريخ. وقد اقترحت وكالة الفضاء الأوروبية جهاز الرادار الذي يعمل تحت الأرض على متجول آلي لتحديد الطبقة الواقعة تحت سطح المريخ على الخريطة بغية حفرها والكشف عن مواقع الأحجار النيزكية هناك. إننا نعيش في جوار كوني خطر، وعمليات الارتطام لا تزال تترك بصماتها على سطوح الكواكب والأقمار. فإن أغلب الحفر على سطح القمر نشأت في أوائل نصف المليار سنة الأولى من تاريخ القمر، وانتهت بانفجار كارثي كبير منذ حوالي 4 مليارات سنة. وتداخلت الحفر على المرتفعات الجنوبية في القمر وعلى أغلب المناطق البعيدة بشكل كثيف حتى اختفت تقريبا كل القشرة الأصلية. عندما ننظر من محطة الفضاء الدولية نحو الأرض نرى جميع الصخور الفضائية الصغيرة تشتعل في الغلاف الجوي عند دخولها. في الماضي البعيد عانت الأرض على مثال القمر من ارتطام كبير، ولكن حركات القشرة الأرضية والطقس فيها كالهواء والمياه أخفت كل دلائل عمليات الارتطام هذه. وكشف الجيولوجيون عما يفوق عن 180 ندبة ناتجة عن ارتطام حول الكرة الأرضية، وتم الكشف عن الكثير منها عبر الصور الفضائية التي اتخذها رواد الفضاء في مدار محطة الفضاء الدولية. في بداية الستينيات دقق أوجين شوميكر وهو جيولوجي وعالم فلك بوجود حفرة بارنيغر، ويبلغ عرضها كيلومترا واحدا بالقرب من منطقة أريزونا. حافظ مناخ الصحراء على شكل الحفرة الحاد. من الممكن أن تكون الحفرة الشهيرة التي نتجت عن ارتطام في الأرض تقع تحت قرية تشيكزولوب في الجانب الشمالي الغربي من شبه جزيرة يوكاتان في المكسيك، وإن هذه الحفرة مطمورة تحت طبقات من حجر الكلس البحري مع قوس من الحفر البلوعة على السطح، والتي ترسم الحافة الدائرية للحفرة في العمق. إن الانهيار المركزي والحافة المطمورة والخواتم الخارجية مطابقة لملامح الارتطام على القمر. منذ 65 مليون سنة انفجر كويكب يبلغ عرضه 10 كيلومترات في غلاف الأرض الجوي وضرب مياه بحر ضحلة، وأصبح الكويكب كرة نار شديدة الحرارة، ولكن لغلاف الأرض الجوي تأثير على سرعة الجبل الصخري الطائر الكبير. وجراء الارتطام في أرض المحيط نشأت حفرة يفوق عرضها 150 كيلومترا، فضلا عن ظاهرة التسونامي. ألقيت ملايين الأطنان من الغبار من أرض البحر في الغلاف الجوي، وتلا ذلك ظلام شامل وقضى على النبات، بينما أفسدت الأمطار الحمضية المحيطات العليا، وانقرض 80% من أنواع الكائنات على الأرض بما فيها الديناصورات غير الطائرة. يمتد الآن البحث عن دلائل لحفر ناتجة عن ارتطام معين إلى الصحراء، حيث دفنت الرمال المتنقلة الماضي وتركت فقط أثرا لحفر قديمة. نستطيع تصور النيازك وهي تهبط على الصحراء، فالبعض منها يشتعل في الغلاف الجوي والأخرى تلامس السطح. فقد ملأت رمال الصحراء تدريجيا الحفر. إن الأدوات كالرادار المحمول جوا فقط يستطيع الكشف عن الحافات المحفورة لرؤية الملامح المطمورة لحفرة الارتطام. ولم يؤدي دخول نيزك حديث بحفر في موقع الارتطام في منطقة تونغوسكا البعيدة في سيبيريا الوسطى.
في حزيران 1908 دخل جزء من كويكب يبلغ عرضه 40 مترا الجو مسافرا بسرعة تفوق 50,000 كيلومتر في الساعة، وخلال دخوله السريع سخن الحجر الفضائي الهواء المحيط 4 مرات أكثر من حرارة سطح الشمس. وفقط بعد 7 صباحا من الوقت المحلي رأى بعض السكان المذهولين كرة نارية بيضاء باهرة، وعلى ارتفاع 8 كيلومترات تسبب الضغط والحرارة بتفتت الصخرة الفضائية وقضت على نفسها، ونتجت عاصفة نارية وأصدرت حرارة توازي مئات المرات قنابل هيروشيما النووية. وقضي على 80 مليون شجرة، وكانت كارثة قوية لو حصلت اليوم لدمرت مدينة بكاملها. ويظهر كل تاريخ عمليات الارتطام بالأرض أننا لا نزال نواجه احتمال خراب شامل قادم من الفضاء، وإن ضرب كويكب يزيد عرضه عن كيلومترين الكرة الأرضية قد يلقي الانفجار غبارا كثيفا في الجو ويقضي على الزراعة لسنة أو أكثر، ويهدم النظام الأيكولوجي الطبيعي، ومن المحتمل أن يؤدي إلى انهيار الحضارة الحديثة. وقد مولت الناسا عدة فرق لتقوم بدراسات حول هذا الموضوع لإيجاد أية أجسام يبلغ عرضها أكثر من كيلومتر والتي يمكن أن ترتطم بالأرض. ففي كل مساء يبحث المراقبون من ماساتشوستس وأريزونا وهاواي في السماء عن الكويكبات التي تمر في مدار الأرض، ولم يوجد حتى الساعة أي قاتل للحضارة محتمل في طريقه إلى التصادم مع الأرض. يكرس علماء الفلك الهواة البحث عن كواكب صغيرة سيارة جديدة، ويعملون في المنشآت كمرصد جورج قرب مدينة هيوستن، ويصور صيادون نيازك أقساما من السماء بواسطة تلسكوبات ضخمة لاتخاذ صور في المجال النجمي من على بعد أجزاء صغيرة من الدرجة، وهم يقارنون الصور فيما هم يبحثون عما يتحرك ضد خلفية المجال النجمي. إن أفلاك أغلبية النيازك تكمن في منطقة تسمى بحزام النيازك السيارة بين مسار كوكبي المريخ والمشتري، وكبقية النظام الشمسي هذا الحزام فارغ تقريبا، مع ملايين النيازك الصغيرة التي تنتشر على المنطقة الكاملة، وحجمها هو أقل بكثير من حجم قمر الأرض. إن عمليات التصادم والطاقة الجاذبة للنيازك القريبة يمكن أن تدفع بها خارج حزامها وقد ترسلها نحو الشمس، وفي هكذا تصادم قد يتحطم نيزك ضخم إلى أجزاء أصغر بكثير، وإذا ما دخل بعضها في الغلاف الجوي للأرض تخلف وراءها نور في السماء وأحجارا نيزكية إذا صمدت ووصلت إلى سطح الأرض. ويترصد عالمو الفلك اليوم كويكبا يسمى بافوس الذي قد يمر على مقربة من الأرض. بافوس هو كويكب حجري يبلغ عرضه 270 مترا. ويوم الجمعة في 13 من نيسان 2029 سيمر على بعد 33 ألف كيلومتر من الأرض، أي ما هو أقرب إلينا من ارتفاع الأقمار الصناعية التي تراقب الطقس وتستعمل للاتصالات. قد يقضي ارتطام كويكب بحجم بافوس على مدينة بكاملها أو يتسبب بتسونامي مدمر، ومن المتوقع أن يحصل ارتطام للأرض بجسم مماثل بمعدل مرة كل 50,000 سنة. ويحذرنا بافوس من أن نيازك صغيرة خطرة هي قريبة من الأرض، وإن مشهد الارتطام الكارثي بالأرض هو فقط مسألة وقت. لقد أطلقنا مركبات فضائية آلية لدراسة الكواكب الصغيرة عن كثب، فسنة 1991 صورت المركبة الفضائية غاليليو غاسبرا. وفي 1993 اقتربت من إيدا واكتشفت أن لهذا النيزك الصغير قمر صغير يسمى بداكتيل.
وفي 97 مرت المركبة الفضائية نير شومايكر قرب الكويكب المظلم ماتيلد الذي يبلغ عرضه 50 كيلومترا وهو ضعف حجم إيدا و4 مرات أكبر من جاسبرا. سنة 2000 دخلت المركبة الفضائية نير شومايكر مدار الكويكب إيروس وهو الكويكب الأول الذي تم اكتشافه بالقرب من الأرض. وسنة 2001 حطت المركبة على سطحه غير المستقيم وزارت المركبة الفضائية هايبوزا الكويكب إيتاكاوا الذي بدا وكأنه رصة واسعة أكثر من صخرة صلبة. سنة 2005 لامست مركبة هايبوزا في الواقع أرض الكويكب وحاولت أن تجمع النماذج. إن المعطيات التي تنتج عن عمليات الالتقاء هذه تساعد العلماء على ابتكار طرق لتشتيت كويكب مثل إيروس وإيتاكاوا الذي يمكن أن يصطدم يوما بالأرض. والاقتراحات تتراوح بين أجهزة الليزر والأشعة الشمسية وبين انفجار نووي. ويمكن للمرتطم الحركي أن يصدم الكويكب ويدفعه إلى الأمام أو إلى الوراء حول مداره، وتستطيع ساحية الجاذبية بالرغم من جاذبيتها المحدودة ولكن الثابتة أن تسحب كويكب مهدد من مسار ارتطامه. وقد تختبر وكالات الفضاء هذه الطرق حول الكويكبات القريبة في المستقبل القريب. تهدد المذنبات أيضا الأرض. سنة 1995 اكتشف العالمان ألين هيل وتوماس بوب المذنب هيل بوب، وهو أكثر المذنبات التي تمت مشاهدتها بهذا الوضوح في التاريخ. وبقدر ما يقترب المذنب هيل بوب من الشمس يسطع نواته وغلافه الجوي بشكل أكبر ويتبعه ذيل من الغازات الزرقاء مقابل للشمس مباشرة، وذيل أصفر من الغبار يدور حول فلكه. وقد زار المذنب هيل بوب النظام الشمسي الداخلي منذ ما يفوق حوالي 4200 سنة خلال العصر الذهبي القديم في مصر. سنة 1966 بدل جوبيتر فلك المذنب وسيعود مجددا بعد حوالي 2400 سنة. إن المذنبات كالنيازك الصغيرة السيارة هي كبسولات زمنية تحتوي على مفاتيح حول تاريخ النظام الشمسي، وتكونت منذ 4 مليارات سنة ونصف من الجليد والغبار التي نتجت عن الحطام البدائية من النظام الشمسي في المناطق البعيدة والباردة جدا. وتواجدت مذنبات كهيل بوب في معظم الأحيان وسط جليد قارس إلى ما بعد نبتون. تسلك المذنبات القصيرة المدة طرقا في فلك نبتون وتظهر من جديد بشكل منتظم. إن المذنب تامبل هو خير مثال على مذنب قصير المدة. عند كل عودة تسخن الشمس كرة المذنب الثلجية القذرة كالنواة وتتسبب في قذف المواد في خيط من غزل عين الشمس. بلغت المركبة الفضائية ديب إمباكت المذنب تامبل 1 في 4 تموز سنة 2005، وحملت المركبة الفضائية الطائرة مركبة صغيرة التي أطلقتها إلى مسار المذنب من أجل تصادم مخطط. ولمراقبة عملية الارتطام تحركت المركبة الفضائية الطائرة في فلك جديد على بعد 500 كيلومتر فقط من المذنب. من خلال هذه المهمة اكتشفنا أن المذنب تامبل 1 هو كناية عن كرة جليدية قذرة وهشة وتغطيها مادة تشبه الغبار، وربما لم يتبدل الجديد في عمق النواة منذ أيام نشوء النظام الشمسي. في المستقبل قد نستخدم التقنية ذاتها لتبديل فلك مذنب أو كويكب ما ونتفادى اصطدامه مع الأرض. في جبل بالومار في آذار 1993 اكتشف علماء الفلك جين وكارولاين شومايكر وديفيد ليفي مذنبا غير عادي أبدا يدور حول المشتري. واقترب مذنب شومايكر من المشتري سنة 1992 فمزقته جاذبية الكوكب العملاق تاركا قطع المذنب مرتبة كاللآلئ على خيط طوال مسار المذنب. سنة 94 حلل التلسكوب الفضائي هابل المذنب شومايكر وليفي 9 وكأنه قطار يتألف من 21 قطعة جليدية يمتد على طول 3 أضعاف بين الأرض والقمر، والقطع في طريقها إلى تصادم مع الكوكب العملاق في تموز.
حصلت عمليات الارتطام هذه في الجهة المظلمة من المشتري التي لا يمكن مشاهدتها من الأرض، ولكنها كانت قريبة جدا من الفاصل بين النهار والليل، حيث أن كل موقع ارتطام قد يستدير ويمكن مشاهدته. ودرس العالمين شومايكر فضلا عن ديفيد ليفي البقع الكبيرة التي تسبب بها المذنب الذي اكتشفوه في الغلاف الجوي لهذا العالم العملاق. وكان مصير المذنب شومايكر ليفي 9 تذكيرا رسميا بأن عملية الارتطام لا تزال موجودة وخطرة في نظامنا الشمسي. تستمر عمليات الارتطام وتتسبب بمجموعة بقع مظلمة على رؤوس السحابات في المشتري وخواتم مظلمة يساوي حجمها حجم الأرض. تبددت الكدمات تدريجيا في الغلاف الجوي للكوكب، وأن تأثير المذنب شومايكر ليفي 9 المستمر طويلا يدل على أن أفلاك الأرض موجودة في مرمى الأحجار والأجسام الكونية. المذنبات أصدقاء وأعداء. إذا نجم عن ارتطام المذنبات المياه والمواد العضوية في بداية تكوين الأرض وربما الجليد في أقطاب القمر، وإنها تختلف عن الكواكب الصغيرة السيارة لأنها تأتي من مناطق بعيدة لا يمكننا البحث عنها من الأرض. وبعد اكتشاف المذنب لدينا سنوات قليلة جدا لتقييم التهديد والتحضير لتصادم بين المذنبات ولإدراك الخطر، لنرى ما قد يحصل إن اصطدم مذنب بحجم شومايكر ليفي 9 بالأرض. لا تملك الكرة الأرضية غلافا جويا سميكا كالمشتري، وبالتالي قد يدخل مذنب يبلغ عرضه 2 كيلومتر الغلاف الجوي بسرعة كبيرة، مما يؤدي إلى ظهور كرة نارية متوهجة وضخمة. لنفترض أن مذنبا كهذا سيتحطم في خليج المكسيك الضحل جنوب هيوستن تكساس، مطلقا ملايين الأطنان من الطاقة الحرارية عند الارتطام. قد يؤدي هذا الارتطام إلى حفرة يبلغ عرضها 30 كيلومترا، ويتسبب بموجة تصادمية التي تحول على الفور الطاقة عند الارتطام إلى حرارة ويتبخر المذنب، وتذيب الصخرة المحيطة وتؤدي إلى ظهور كرة نارية واسعة. يؤدي الانفجار إلى تسونامي كبير وفائق السرعة داخل البلاد، تتبعها موجة تخفيض الضغط وتقذف الحيطان المصهور بعيدا عن موقع الارتطام. تنهار المباني الخشبية والإسمنتية ويتحطم الزجاج، وتنهار الجسور وتتحول السيارات إلى مقذوفات طائرة. يصل الدخان إلى أعلى طبقات الغلاف الجوي ويحجب نور الشمس لأشهر طويلة. من على سطح القمر نستطيع أن نرى عالماً هشاً ومنظراً مرعباً في تلك الساعة. فالأرض هي محيط حيوي دقيق، لا تستطيع أشكال الحياة أن تتكيف بشكل جيد مع التغيرات الدراماتيكية. وحتى لو بقيت الكائنات البشرية على قيد الحياة بعد ارتطام فعلي، القضاء على الزراعة وتركيبة الحضارات المعقدة يضعان المجتمع البشري في خطر. لدينا الكثير لنخسره، وعلينا أن نسرع أبحاثنا حول المذنبات والنيازك السيارة. يمكننا إيجادها واللحاق بها، وحتى استخدام التكنولوجيا الفضائية وتغيير مسارها، ولكن ما نفتقد إليه وعلينا إيجاده هو التحرك سويا لتأمين بقائنا على قيد الحياة.